السلام عليكم الخوت. هنا كاين واحد l'article كيعلمك، فهمتي، هو صعيب ماشي ساهل. المهم كيعلمك كيفاش تبويلدي واحد ال XSS polyglot، فهمتيني. XSS polyglot حطيناه هنايا، هذا هو ال XSS polyglot. okay، هو هذا polyglot، شتي JavaScript، نقاط، command، ال alert، خروج من وال a post. كنا شفنا ال a post، الخروج من ال title وال style script textarea وال iframe وال content editable وال 47K. المهم احنا نحاولوا نديطاييو، فهمتيني، في هاد ال base هادي. نحاول محاولة ديال الخروج من CSP، content security policy. علاش انا هاد ال polyglot هذا مهتم به وبغيت نوريه لكم، وعلاش درت عليه فيديو؟ علاش؟ حيت vraiment خطير. مثلا اجي نشوفو هاد ال challenge هذا، مثلا اجي نحطو فيه ال polyglot، اجي نديرو submit، فهمتي، وماشي alert، multiple alert. فهمتي شنو بغيت نقول لك؟ ما فهمتيش؟ يعني هاد ال polyglot هذا خطير. injection in URL، فهمتي، نديرو مثلا name paste ونديرو submit. واش فهمتي ال plan؟ ما فهمتيش؟ هاد ال polyglot هذا خطير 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 خطير. JavaScript variable، اجي نشوف، اجي نديرو polyglot. واش دابا فهمتي القوة ديال ال polyglot ولا ما فهمتيش القوة ديال ال polyglot؟ واش فهمتي القوة ديال ال polyglot؟ خطير هاد ال polyglot. ولكن نمشي معكم بعيد حنايا، حنا ال polyglot غنحاولوا نديطايو، فهمتي، كما فهمتوا غادي نفهموا ليكم. فهمتي ولا ما فهمتيش؟ هاد ال polyglot اهم حاجة فيه انه كي تريغري ال alert. كاين ولا ما كاينش الخوت؟ خصنا نكونوا متفقين على هادشي. وكيستعمل البروتوكول ديال ال JavaScript، فهمتي، بلا شي نحتاجو مثلا في style، فهمتي، بروتوكول ديال ال JavaScript كيأكد بان هذا الشيء خدام ال JavaScript. هنا عندنا هاد ال pourcentage 25 اللي كتساوي n كتباي باسي ال URL validation. وهنا كتشيكي واش alert كاينه، واذا كانت ال alert كاينه كتريكيريها. فهمتي ال plan؟ ما فهمتيش؟ to avoid errors، فهمتي. يعني شوف هاد ال polyglot ذكي ذكي بزاف. وهنا الخروج من title و style و سكريبت كما تعلمنا، كاين ولا ما كايناش؟ وهنا الخروج من ال command و 29 a post، راه كنا شفناها، تخرج من string وتخرج من ال command وتخرج من ال comment. فهمتي ال plan؟ ما فهمتيش؟ وهنا كاين عندنا هاد ال 47 K، هاد ال 47، لا بلاتي، هاد ال 47 K هي هاد ال caractère هذا. ولكن علاش كتب 47 K؟ هاد 47 K، لا ماشي 47 K، هاد 47 هادي هاد هي ال octal representation ديال هادي. فهمتي ال plan؟ ما فهمتيش؟ وهنا هاد K ممكن تكون غير زعما باش تباي باسي، فهمتي، restriction. كانتش restriction وصافي، فهمتي، زعما حنا راه بريئين، حنا ما كنديرو والو، وممكن تكون حاجة اخرى. وهاد كاينه alert عاوتاني هنا ديال onFocus. وهنا عندي CSP bypass بعد ال base href xss.is. المهم كتباي باسي CSP. وعاوتاني كما درنا هاد فين هي هذيك؟ هال 74 باش نفتحو ال tag، فهمتيني، درنا 76 باش نسدو ال tag، فهمتي، clever way. وعاوتاني الا كان شي comment نسدوه. ايوا باش نخرجو من HTML ولا الانديو نساليو، فهمتي، نخرجو من ال comment نساليو. وركز معايا عاوتاني هاد اللعيبة ديال ال dollar sign، فهمتيني. المهم alert اكسكيوتا اكسكيوتا، فهمتي ال plan؟ ضروري كاينين شي وحدين ما غاديش يخدمو، فهمتي، ما غادي يخدمو polyglot. واحد ال polyglot راه، فهمتي، المهم تسهل عليك الخدمة ولكن ماشي ديما فعال. فهمتي ال plan؟ ما فهمتيش؟ المهم injection in DOM، ما عرفتش كيمشي كيديني X. المهم نجرب عاوتاني ال polyglot ديالنا هنايا، نشوفو مثلا في name paste submit alert، فهمتي الشيء هاد. المهم خطير خطير بزاف.